السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحب أعرفكم بنفسي، معكم أم أحمد المصري لفرش شقق العرايس بسوهاج وأسيوط. معكم النهاردة في فيديو جديد لمطبخ عروسة. سمي بسم الله ونقول بسم الله ما شاء الله، ربنا يهني ويبارك للعروسين يا رب. بناخد جولة كده في المطبخ الأول. هنا دي الرخامة. أول حاجة هنا حطينا الاير فراير والكاتل والمايكرويف، حطيناهم في الركن ده. وبعد كده كل حاجة تخص الرخامة حطيناها على الرخامة، أطقم التوزيع، السيليكون وأطقم التوابل والعجان، كل حاجة تخص الرخامة حطيناها على الرخامة. ده شكل المطبخ. دي الفرن على ما اعتقد، انا ما اعرفش الفرق بين الفرن والميكرويف، فاعتقد ان دي الفرن. والعجان برضو حطيناه على الرخامة، طقم السكاكين، كانك القهوة، جرانيت. هنبدأ كده نفتح المطبخ. لا، دي مكان السخان. هنا بقى حطينا اطقم البورسلين، كانت جايبه حاجات كتير بورسلين بسم الله ما شاء الله، فجمعناهم لها في الرف ده. في ناس بتحب تاكل في البورسلين اكتر من اي حاجه تاني، فخليناه لها قريب من ايديها بحيث ان هي سهل الاستخدام، فكل ما يخص البورسلين حطيناه لها هنا. هنا ده بقى طقم فناجين المجات بتاعه، مع طقم فناجين تاني برضو. يعني هنا جمعنا لها حاجات يعني ممكن ما تستخدمهاش زي طقم البورسلين. عايزه اقول لكم ان انا رصيت المطبخ ده في الضلمه والنور قاطع. انتوا عارفين النور بيقطع ساعتين دلوقتي، فقولوا له ايه رايكم في شغلي في الضلمه. هنا بقى حطينا كل كوبايات الميه بالدورق بتاعهم. هنا حطينا فناجين القهوه ودورق وكوبايات الميه بتاعته او العصير. في الرف ده بقى حطينا فيه كل الطاسات، الجرانيت والسيراميك والتيفال، كله جمعناه في رف واحد. والجريل كله هنا في الرف ده. يعني بنخصص رف واحد لكل حاجة. يعني الرف ده حطينا فيه كل الطاسات. هنروح بقى للرف اللي بعده. الرف اللي فوق حطينا فيه كل الصواني المستطيلة والمدورة وقوالب الكيك وكل الحاجات دي حطيناها في رف واحد. صواني البسبوسة وصواني الكيكة، بس الحاجات الجرانيت برضو والسيراميك والتيفال فجمعناهم برضو في رف واحد. هنا بقى الرف ده كان كبير شوية، جمعنا فيه كوبايات المية والعصير والمجات والشاي. وفوق برضو نفس النظام حطينا برضو كوبايات. الرف ده جمعنا فيه الأجهزة الكهربائية، الخلاط والكبة والهاند بلندر، جمعناهم في رف واحد كلهم في الرف ده. وبرضو حطينا في الرف اللي فوق باقي الأجهزة الكهربائية، بس حطينا الأكتر استعمال يبقى في الرف اللي تحت عشان يبقى قريب منها. هنا حطينا فوق التلاجة، حطينا كل البلاستيك جمعناه في رف واحد، حافظات الطعام والحاجات السيليكون او قوالب السيليكون. حطينا هنا في الرف اللي تحت جمعنا اطقم الحلل، كل رف اخد معايا طقمين. هنا ده طقمين جرانيت، ده طقم والتاني طقم. دول طقمين جرانيت، كان الرف عميق لجوه فجمعنا الطقمين. هنا بقى طقم الحلل ستانلس مع طقم الحلل التيفال. يعني جمعنا كل الحلل، اطقم الحلل حطيناها في الرفين دول. يا رب يكون شغلي واضح. دي بقى ادراج، كانت ادراج عميقة شوية، فحطينا فيها كل الصواني البايركس، المدور والبيضاوي والمستطيل، كل الطواجن هنا حطيناها البايركس. وحافظات دي برضو حافظات طعام بس ازاز. في الرف اللي تحت ده كنا برضو حطينا فيها الطواجن البورسلين. هنا كل دي طواجن بورسلين مع صواني بيتزا، يعني خصصنا هنا للطواجن. نروح للرف التاني. هنا بقى جمعنا كل حاجة ألمونيوم، طاسات، حلل، يعني كل حاجة ألمونيوم حطيناها في الرفين دول. حلل الألمونيوم هنا جمعناها برضو في الرف ده.
يعني دلوقتي مش كل البنات بتحب الحاجات الألمنيوم، فخصصنا ليهم رفين لوحديهم. ده شكل المطبخ بعد ما خلصت. في بس ملحوظة، أي حد بيعلق يا جماعة على إن الرخام عليها كتير أو قليل، ده طبعا تبقى حسب رغبة كل عروسة وحسب حاجة كل عروسة، فإحنا على حسب الحاجة بنرصها. حاجتها كتير بسم الله ما شاء الله بنبينها لها بأحلى حاجة، حاجتها قليلة بنحاول نظهر الحاجة بشكل حلو. فياريت منعلقش على حكاية الرخامة زحمة أو لأ. وربنا يا رب يسعد البنات كلها يا رب، واشوفكم على خير في فيديو جديد، ومع السلامة.